بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مستمعي الكرام، يقول الحق تبارك وتعالى في سورة الشرح: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. في هاتين الآيتين الكريمتين بشارة عظيمة تنزل بردا وسلاما على أصحاب القلوب المضطربة والخائفة، وهي أن الله عز وجل لطيف بعباده، فإذا نزل بالناس عسر وتعرضوا لأيام صعبة فإن اليسر والتفريج يقترن بالعسر، ولن يغلب عسر يسرين على حسب ما جاء في الآيتين الكريمتين. وعليه فهذه دعوة للتفاؤل وحسن الظن بالله والتأكد بأن الفرج قريب، فكم لله من لطف خفي يدق خفاه عن فهم الذكي، وكم يسر أتى من بعد عسر ففرج كربة القلب الشجي، وكم أمر تساء به صباحا وتأتيك المسرة بالعشي، إذا ضاقت بك الأحوال يوما فثق بالواحد الفرد العلي. فاللهم إنا نسألك صدق التوكل عليك وحسن الظن بك، كما نسألك تفريج الكرب وكشف الغموم، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.